انت اسمع، انت كي البارح كي اليوم ولد حومتي يا اخو، انت ولد. انا اسبق، انا انت يا اسبق على مليار 2000 بنادم، تكون على بالك يا. اسمع يا الياس، وقال لك لي خان. يحفظك ريا. خونتني هنا، افهم، لي خان هذاك خاين combat تاع بلايغ ما عنده. اسمع اسمع العزيز. يا خويا العزيز العزيز. والله غنحبس الراس يا. شوف، اسمع اسمع اسمع، ما شوف، وكان جات الخيانة افعال ماشي هضره. دوك انا طاحوا لي مواقف، انا ما نخون شريكي، انا انسان هادو ولاد حومتي سبقتهم شحال من خطره ثاني، كيما هو يهضر لي نهضر له. انا كي جات من côté شغل تاع تسرع ربح لي العيب، شغل هذيك تاع شغل. يا ما ربحتش العيب، جبتك فيه عفسه appel appel anonyme، هذا ما كان. هو بالعاني هو فهم فهم. يا اخو لعبك علاش قلت appel anonyme يا اخو؟ appel anonyme تسمى السيد هذاك او يستنجد بك، هذا ما كان. افهم، اسمع اسمع، هو دار.